صعيبة في الاول، صعيبة باش نفرض روحي على les colons، بصح j'ai pas baissé les bras et j'ai la chance نشوف وليدي bachelier. بعد على وليدي، ما نحبش نزيد نشوفو معاكم. وليدك فحل وعنده القلب، normalement تفرح به. في عود ما نبويكوتيه، علاش ما نجيبوش ال maximum تاع الغاشي باش يسيبورتيوه؟ لو كان جيتي في بلاصتي واش ديري؟ الفيلم تاعي يتحدث، يبدا في سنة 40 ويخلي الناس تشوف، يعني نعرفوا مش شنو هما الظروف اللي كانوا عايشينها المسلمين من خلال عائلة زناتي، والظروف اللي كانوا عايشينها في هذاك كيش يقولوا، في هذيك l'ambiance اللي تاع la deuxième guerre mondiale، الحرب الثانية العالمية الثانيه، اللي خلات الجزائريين ولا اللي خلات المسلمين اللي كانوا عايشين في هذاك الوقت يعيشوا ظروف صعبة وظروف تاع حقره، تاع اضطهاد، اللي خلات بالعقل بالعقل la manifestation اللي اندلعت في 8 ماي. L'histoire a toujours été ponctuée de moments charnières وين مصير الشعوب يقدر يتبدل radicalement. الفيلم تاعي هليوبوليس فيلم جزائري، لازم يكون اول شيء يفوت في قاعات العرض. انا يهمني بزاف ان الفيلم يفوت في قاعات العرض، في كل قاعات العرض تاع الجزائر، حتى اذا كانت القاعات ماشي مهيئة بال DCP ولا اي شيء. رانا مؤهلين les Oscars ان شاء الله. التاهيل الاولي ماشي الاخير. لازم الدولة تعاون اذا عجبها الفيلم، اذا شفت في هذا الفيلم رؤية ايجابية بالنسبة لنا، بالنسبة للجزائر، وبالنسبة واش يمثل الجزائر حقيقيا، لازم ان يعاونوني ولازم يساندوا الفيلم. L'époque de l'assimilation خلصت، مع بعض رايحين نكافحوا pour la naissance d'une nation algérienne.